الحاجة التانية يا جماعة ان احنا بنودي نفسنا في داهية لما احنا نتعامل مع القرآن على انه كتاب قراءة وبركة، ونحفظه ونصم القرآن ونبقى ما عندناش غلطة وعارفين كل حاجة عنه إلا معانيه. احنا بنودي نفسنا في داهية. في صحيح الإمام مسلم عن علي رضي الله عنه أنه قال: أيها الناس، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يخرج قوم من أمتي يقرؤون القرآن ليس قراءتكم إلى قراءتهم بشيء، ولا صلاتكم إلى صلاتهم بشيء، ولا حياتكم إلى حياتهم بشيء، يقرؤون القرآن يحسبون أنه لهم وهو عليهم، لا تجاوز صلاتهم تراقيهم، يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية. القصة يا جماعة مش القراءة، مش الحفظ، حاجات مهمة وحاجات جميلة جدا والناس إن شاء الله تاخد عليها حسنات، بس ليه احنا مطالبين بكثرة القراءة والحفظ؟ ليه؟ علشان احنا نقرب من هذا الكتاب العظيم ونطبقه. طب حفظناه وما عملناش بيه حاجة، ولا حققنا أهدافه، ولا هو الحكم، ولا هو هداية، ولا هو خروج من الظلمات إلى النور، هنعذب بيه يا جماعة. في صحيح الإمام مسلم عن النواس بن سمعان رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحجان عن صاحبهما. القصة يا جماعة في العمل بيه في الدنيا. ازاي يا جماعة نقرأ ألا لعنة الله على الظالمين واحنا بنظلم، او نقرأ آيات بتتكلم عن الكاذبين واحنا بنكذب، او واحد عمال بيقرأ في المسجد آيات شديدة جدا عن النار وعذاب النار، والناس تقول له: الله، قاعد بالله عليك يا مولانا لا تعيد الآية دي تاني، رائع، فظيعة. وتسأله: يا عم انت عارف انت بتتكلم عن ايه؟ دي آية شديدة جدا عن عذاب النار. يقول لك: الراجل خرجها حتة مخرج والله رهيب جدا، مش معقول، عايز اسمعها تاني، بالله عليك ولا تسمعها لي تاني. مش معقول يا جماعة يكون ده تعاملنا مع القرآن. مش معقول الرسول صلى الله عليه وسلم كان بيقرأ في قيام الليل آية عن عذاب جهنم أو عن النار على طول بيستعيذ إن هو يكون من أهلها، وده الرسول عليه الصلاة والسلام. فإحنا يكون تعاملنا مع الآيات بهذا الشكل السطحي. وفي حديث يا جماعة طويل في البخاري يعني عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أنه قال، طبعا حديث طويل جدا هيهمنا منه بس ان الرسول صلى الله عليه وسلم رأى رؤية ان هو بيذهب مع رجلين وبيرى شخص بيعذب، هذا الشخص نايم على ظهره وبيجي شخص اخر بصخرة كبيرة يخبط بيها دماغه تتفتح، الصخرة تتدحرج، يروح الراجل يجيب الصخرة مرة تانية ويرجع يلاقي الراجل راسه التأمت والراجل يخبطه تاني بالحجر على راسه. وفي آخر الحديث يشرح الشخصين الرسول صلى الله عليه وسلم: والذي رأيته يشدخ رأسه، بيفتح رأسه، فرجل علمه الله القرآن فنام عنه بالليل ولم يعمل فيه بالنهار يفعل به ذلك إلى يوم القيامة. طبعا يا جماعة ده حديث مرعب. لما أنا أتعلم القرآن وقدامي بقرأه ليل نهار وأنا بنام عنه بالليل، ما بقفش بين إيدين ربنا سبحانه وتعالى أقرأ هذا الكتاب المعجز وأتدبر في الآيات بتاعته ولا بعمل فيه بالنهار، يبقى في الآخر يعمل فيه هذا الشيء الشديد جدا إلى يوم القيامة. ولما تقرأ في معاني الحديث يقول لك يعني ان الشخص ده لم يتدبر معاني القرآن، لم يقف عند أوامره ونواهيه، لم يتبعه في النهار. مش هو ده يا جماعة اللي احنا بنعمله؟ ولازم يكون يا جماعة لينا هنا وقفة. أخلاق الناس وأخلاق المسلمين لما بعدوا عن القرآن وما طبقوهوش مش عايزين نحكي عليها كتير، الموضوع واضح والناس اللي مرت بتجارب عارفة أنا بتكلم عن إيه كويس جدا. في مراكز التحفيظ والأخلاق اللي ما بين الناس وبعضها، والغش في امتحانات تسميع القرآن، الأمور واقعية وكتير جدا مننا عارفينها. بلاش دي أخلاق الطلبة اللي في الجامعات اللي المفروض هتطلع دعاة، أخبارهم إيه يا جماعة؟ أخبار اللي هيعتلوا المنابر بعد كده ويعلموا الناس إيه؟ أخبار الغش في الامتحانات وتهديد المراقبين لو منعوا الغش في الامتحانات. أمور يا جماعة مخزية. لما بعدنا عن القرآن وتطبيقه وصلنا لهذا الحال، بنطلع ناس حفظ القرآن الكريم عن ظهر قلب وبعيدة كل البعد عن الإسلام والقرآن. الراشدون.